السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بمطبخي. ان شاء الله اليوم جبت لكم وصفه كثير طيبة وكثير خفيفة ولذيذه كثير. اليوم بدنا نساوي البطاطا ال wedges، هاي الكل بحبها، هيك كثير طيبة جنب المشاوي او بتتاكل هيك لحالها، كثير طيبة. انا عندي هون تقريبا شي كيلو بطاطا، طبعا بدنا نغسلها كثير منيح، ويعني وبدنا نخليها بقشرها، ما بدنا نقشرها، وبدنا نقطعها اول شي wedges. هي اسمها wedges من التقطيعه تبعيتها. نقسمها بالنص، نرجع نقسمها هيك. انا بطاطتي ما هي كبيرة كثير، بدي اقطعها يعني هيك. اذا اكبر يعني النص، انا هون بدي اقطعه على 4. اذا بطاطتكم كبيرة قطعوها اكثر من 4. هلا انا بعد ما خلصت تقطيع قطعناه wedges، وهذا السماكه اللي بدنا، يعني ما بدنا يكون سميك كثير ولا رقيق كثير. يلا هلا ان شاء الله بدنا نتبله، نحطه هيك بشغله كبيرة مشان يتخلط معنا منيح. ومنبلش اول شي نحط لنا هيك معلقه ملح. في عندي هون البهارات اللي بدنا نتبل فيها، كل شي عندي هون نص معلقه صغيرة. في عندي بابريكا بحبه حده او حلوة، وتوم powder وبصل powder، وعندي هون زعتر او بتحبوا اوريجانو، اي شيء تاني بصير، وكزبره يابسة وفلفل ابيض، وفي عندي هون زنجبيل، زنجبيل powder. يلا نحطه كله. وفي عندي هاي اللمسة كمان، جد جربوها وشوفوا شلون بتطلع معاكم wedges هيك مقرمشه وكثير طيبة. عندي هون معلقه كبيرة نشا. اول شي بخلطهم هيك منيح مشان يتغلف في البهارات وبالنشا. شايفين؟ بس هيك تقليب حتى ما في داعي نوسخ ايدينا ابدا. هذا هو. هلا بحط لي هون شي ربع كوب زيت زيتون. طبعا برجع بخلطه. شايفين هيك بعد ما خلطناه كثير منيح. في عندي هي صينية الفرن، إذا متوفر ورق زبدة تحطوه بيكون أنظف لكم وأحسن لكم، ما متوفر حطوه بالصينية مباشرة، ما في مشكلة. نحطوه بالصينية. طبعا بننزل كل شيء، هي التبلة الطيبة بنصفه هيك بالصينية، لازم يعني نحطه هيك هيك، أفضل انكم تصفوه هيك وحدة جنب وحدة. شايفين هيك أنا بعد ما صفيته بالصينية، يعني بنصفه هيك نحن مشان هذا الوجه ما يتحمر معنا، يصير هيك مقرمش. أنا هلا بدي أحطه بالفرن على الحرارة 200 بالرف النصاني طبعا، وبشغل عليه من فوق ومن تحت، بس يطلع إن شاء الله بنشوفه. شايفين هاي البطاطا تبعتنا بعد ما خلصناها وطلعناها من الفرن، أنا أكل معي وقت 45 دقيقة. انتو كمان هون بدكم تراقبوا حسب فرنكم. وملاحظة كمان، انتو بتحطوه بالفرن بس أول ربع ساعة، يعني بس صار يغلي بتعملوا له هيك تحريكة للبطاطا. أنا شفتوا نحن حطينا هيك معلقة نشا بتنزل لتحت، وقت بصير بغلي بس هيك مشان يتغلف مع البطاطا، بتطلع هيك البطاطا بتقرمش. هذا هو. بتمنى يكون عجبكم. لازم كمان أفرجيكم قلبه، شوفوا يعني شايفين من برا بيكون هيك مقرمش ومن جوا بيكون طري. شايفين؟ هذا هو. بتمنى تعجبكم. شفتوا بطاطا كتير هيك جد جد طيبة كتير وهيك خفيفة، وشفتوا كل يعني مكوناتها صحية. هذا هو. بتمنى يكون عجبكم، بتمنى إذا عجبكم تحطوا لنا like و share واشتراك بقناتي إذا ما كنتم مشتركين. وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.